السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بكم أصدقائي في حلقة اليوم. كما أشرت إلى ذلك في العنوان، اليوم سأتحدث لكم عن التحديث الأخير الذي طرحته شركة الواتساب مؤخرا قبل تقريبا 3 إلى 4 أسابيع. وهذا التحديث من أهم الأشياء التي أتى بها هو أن الصور والفيديوهات التي ترسل في المحادثات أصبحت تخزن على سيرفرات الواتساب. لماذا هذا التحديث؟ في رأيي الشخصي المتواضع، أصدرت واتساب هذا التحديث لكي توفر على المستخدمين أو لكي تساعد المستخدمين على توفير مساحة تخزين الخاصة بهواتفهم، بحيث من قبل كانت هذه الصور والفيديوهات تخزن على المساحة الخاصة بالهاتف، وبمجرد أن تقوم بحذف هذه الصور والفيديوهات من الهاتف وتذهب إلى الكونفرسيشن لن تجد هذه الملفات ولن تستطيع تحميلها مجددا، وستأتيك رسالة خطأ تقول بأن هذه الصورة أو الفيديو لم يعد موجود في الهاتف. لكن الآن هذا التحديث أصبحت هذه الصور والفيديوهات تخزن على سيرفرات الواتساب، أي أنه حتى وإذا قمت بحذف الصورة أو الفيديو من الهاتف الخاص بك من الجاليري، سوف يكون بإمكانك إعادة تحميلها بمجرد الذهاب إلى المحادثة التي تريد وتقوم بالضغط على الصورة أو الفيديو وتنتظر التحميل. وهنا يبدو بشكل صريح أن الصور والفيديوهات أصبحت تخزن بشكل مباشر على سيرفرات الواتساب. كما قلت من قبل، هذا مكسب أعتبره شخصيا نقطة إيجابية بالنسبة للواتساب، لأنه سيوفر على المستخدمين عناء مساحة تخزين أنها تملأ بشكل سريع. لكن نقطة سلبية، بحيث أنه إذا تم اختراق سيرفرات الواتساب ستكون ملفات المستخدمين معرضة للاختراق كذلك. ربما هذا التحديث لم يكن بشكل صريح، أي أنه ربما كانت الصور والملفات تخزن حتى في السابق على سيرفرات الواتساب، لكن لم يكن ذلك يظهر بشكل صريح على الواتساب على التطبيق نظرا ربما للسياسة التي تنهجها الشركة. لكن الآن أصبح هذا يبدو جليا وواضحا في التطبيق. لكنني أعتقد أن شركة الواتساب أخذت هذا الأمر بعين الاعتبار، وذلك لأنها تستعمل تقنية التشفير التي تسمى بالend to end encryption، وأظن أن هذه التقنية ستفي بالغرض وستكون كافية لحماية بيانات المستخدمين. إذا كان هذا موضوع اليوم. أتمنى من صميم القلب أن تنال الحلقة إعجابكم. إذا عجبتكم الحلقة لا تبخلوا علي بلايك وشير وكذلك سبسكرايب للقناة كي يصلكم جديد. أضرب لكم موعد في الحلقة القادمة إن شاء الله. السلام عليكم.